السلام عليكم ومرحبا بكم من جديد في القناة. نحتاج اليوم إلى خيوط متوسطة السمك وإبرة كروشيه مقاس 2.5 ملم. والآن هيا بنا إلى العمل. نبدأ بتشكيل عقدة على الإبرة، ثم نشكل 6 سلاسل: 1 2 3 4 5 6. نغلق هذه السلاسل على السلسلة الأولى بغرزة منزلقة لنشكل دائرة صغيرة. نرتفع ب3 سلاسل نعتبرها عمود بلفة، يعني العمود الأول، ثم العمود الثاني نشكله داخل الدائرة، ثم العمود الثالث. إذن 3 أعمدة. الآن سلسلة 2 ونشكل 3 أعمدة بلفة: العمود الأول، العمود الثاني، ثم العمود الثالث. شكلنا المجموعة الثانية. الآن سلسلتين، ثم نشكل المجموعة الثالثة: العمود الأول، العمود الثاني، والعمود الثالث. والآن سلسلتين، ثم نشكل المجموعة الرابعة: العمود الأول، العمود الثاني، والعمود الثالث. إذن شكلنا 1 2 3 4، وبين المجموعتين سلسلتين فارقتين، وبين هاتين المجموعتين سنفرق بغرزة نصف عمود على السلسلة الثالثة للعمود الأول من المجموعة الأولى. نخرج اللفات دفعة واحدة. سنشتغل مباشرة في هذا الفراغ. نرتفع ب3 سلاسل نعتبرها عمود بلفة، ثم في الفراغ أضيف عمودين، إذن 3 أعمدة، سلسلة 2. ننتقل إلى الفراغ التالي، ثم 3 أعمدة بلفة في نفس المكان، سلسلتين، ثم نضيف 3 أعمدة أخرى في نفس المكان. إذن شكلنا صدفة. سلسلتين، ثم في هذا الفراغ نشكل صدفة أخرى بنفس الطريقة: 3 أعمدة، سلسلتين، ثم 3 أعمدة في نفس المكان. إذن شكلنا صدفتين، سلسلتين، ثم نشكل صدفة أخرى في هذا الفراغ.
3 أعمدة سلسلتين ثم 3 أعمدة أخرى في نفس المكان. الآن سلسلتين، ثم في هذا الفراغ نكمل ما تبقى من الصدفة، يعني نضيف 3 أعمدة أخرى. وسنغلق بغرزة نصف عمود على السلسلة الثالثة للعمود الأول. إذن أنهينا هذه الزاوية الأخيرة، 4 صدفات، كل صدفة هي عبارة عن زاوية، 4 زوايا للمربع. الآن نبدأ الدور الثالث. نرتفع بسلسلة 2 3 سلاسل عبارة عن عمود بلفة، ثم داخل الفراغ نشكل العمود الثاني. بالنسبة للنصف الثاني من هذه الزاوية على العمود الثاني نرتفع ب7 سلاسل. والآن سنغلق هذه السلاسل بهذه الطريقة الموضحة أمامكم. ندخل إبرة من الدائرة ثم نخرجها من هذا الفراغ. نعيد مرة أخرى. نسحب الخيط ونشكل غرزة حشو. شكلنا حلقة بهذا الشكل. الآن نتابع. سنملأ هذه السلاسل بغرز الحشو، الأولى، الثانية، الثالثة، الرابعة، الخامسة، السادسة، والسابعة، ثم الثامنة. 8 غرز حشو. إذن شكلنا شريط هكذا بهذه الطريقة. شكلنا في هذا الفراغ في الزاوية في النصف الثاني عمودين فقط، نكمل العمود الثالث في نفس الفراغ. سلسلة 2. نأتي إلى هذا الفراغ بين الزوايا ونشكل 3 أعمدة. الآن سلسلتين، ننتقل إلى الزاوية الثانية، وفي الفراغ نشكل العمود الأول. بالنسبة للنصف الأول من الزاوية سنرتفع فوق العمود الأول ب7 سلاسل. ثم نربط هذه السلاسل بنفس الطريقة السابقة. ثم نغلق بغرزة حشو. ثم نملأ هذه السلاسل ب8
غرز حشو. أنهينا هذا الشريط. الآن نكمل الزاوية. شكلنا العمود الأول، نضيف العمود الثاني ثم العمود الثالث. هكذا أنهينا النصف الأول من الزاوية. سلسلتين ثم نكمل النصف الثاني من الزاوية. العمود الأول في نفس الفراغ ثم العمود الثاني. والآن سنكرر هذه العملية التي قمنا بها في الزاوية التي قبلها. إذن هذا هو الشكل. شكلنا شريطين حول الزاوية. الآن سننهي هذا النصف الثاني من الزاوية بإضافة العمود المتبقي، العمود الثالث. إذن 3 أعمدة، سلسلتين ثم 3 أعمدة. شريط في البداية على العمود الأول، والشريط في النصف الثاني على العمود الثاني. سنستمر بنفس الطريقة في تشكيل هذا المربع. سلسلتين ثم في الفراغ بين الزوايا نشكل 3 أعمدة في نفس الفراغ. سلسلتين ثم سنشتغل بنفس الطريقة على الزاوية الثالثة. إذن أنهينا الزاوية الثالثة. لاحظوا الشكل
شريطين حول كل زاوية. الآن نكمل 3 أعمدة في الفراغ، ثم الزاوية بنفس الطريقة و3 أعمدة في الفراغ، ونكمل الزاوية الأولى. وكما تلاحظون في كل زاوية شكلنا شريطين. شكلنا الشريط في النصف الثاني من الزاوية سلسلتين. الآن نشكل الشريط الأول وندخل في الزاوية في الفراغ، نشكل العمود الأول، وانطلاقا من هذا العمود نرتفع ب7 سلاسل، ثم نربطها في هذه الفراغات، ونغلق بغرزة حشو، ثم نملأ الشريط ب8 غرز حشو. والآن نضيف العمودين المتبقيين. أنهينا هذا الدور. الآن سنغلق بغرزة نصف عمود، لفة على الإبرة، ندخل الإبرة في العمود الأول على السلسلة الثالثة، نسحب الخيط ونخرج 3 لفات دفعة واحدة، ثم نشكل الدور الرابع. نرتفع ب3 سلاسل، نعتبر العمود الأول في نفس الفراغ، نضيف عمودين، ثم سلسلة 2، وسنشتغل في هذا الفراغ نشكل عمودين، ثم فوق هذه الأعمدة ال3 فوق كل عمود نشكل عمود بلفة، ثم ننتقل إلى الفراغ نشكل عمودين، سلسلتين. إذن في الدور الثالث شكلنا 3 أعمدة، والآن 1 2 3 4 5 6 7. في الدور الرابع 7 أعمدة. نتابع. ننتقل إلى الزاوية، ثم نشكل 3 أعمدة، ثم سلسلتين، و3 أعمدة أخرى في نفس المكان. شكلنا صدفة بدون أشرطة، سلسلتين، ثم في الفراغ عمودين، وعلى الأعمدة فوق كل عمود عمود، في الفراغ عمودين، ثم سلسلتين، ونشتغل فراغ 3 أعمدة، سلسلتين ثم 3 أعمدة في نفس المكان.
اشتغلنا الجهة الأولى للمربع والجهة الثانية، وبنفس الطريقة نكمل الجهة الثالثة والرابعة. نهاية الدور الرابع سلسلتين، ثم ننهي هذه الزاوية 3 أعمدة، ثم نغلق بغرزة نصف عمود على السلسلة الثالثة للعمود الأول. في الدور الخامس سنشتغل مثل الدور الثالث، سنشكل أشرطة حول الزوايا بنفس الطريقة السابقة. إذن أنهينا جميع جهات هذا المربع، والآن سنكمل الشريط الأول من الزاوية الأولى
أنهينا الدور الخامس، نغلق على السلسلة الثالثة للعمود الأول بغرزة نصف عمود، ثم نبدأ الدور السادس. هذا الدور بدون أشرطة. الدور السادس هو تكرار للدور الرابع. نغلق الدور السادس بغرزة نصف عمود على السلسلة الثالثة للعمود الأول. في هذا الدور سنشكل أشرطة، يعني الدور السابع تكرار للدور الخامس والثالث. نهاية الدور السابع. إذا أردنا حجماً أكبر نستمر بنفس الطريقة إلى أن نصل إلى الحجم المطلوب. الآن سنغلق هذا المربع، إذن سنشكل سلسلتين ثم نغلق على السلسلة الثالثة للعمود الأول بغرزة منزلقة. نقص الخيط ثم ننظفه وراء العمل بإبرة تنظيف.
الوجه الأمامي للمربع والوجه الخلفي لهذا المربع بدون أشرطة. إذا أعجبكم هذا العمل اضغطوا على زر إعجاب وشاركوه مع الأهل والأصدقاء لتعم الفائدة، وإلى اللقاء في فيديو قادم إن شاء الله، ودمتم في رعاية الله.